موقع الجمعية الأسترالية العربية لغرب سيدني على الإنترنت يقدم الحمد لله يفنينا وليس يفنى، له الجلال والصفات الحسنى. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وما لي حيلة إلا رجائي وعفوك أن عفوت وحسن ظني. أجن بزهرة الدنيا جنونا وأمضي العمر فيها بالتمني، ولو إني صدقت الزهد فيها قلبت لأهلها ظهر المجن. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الخلق إن لم تعف عني. وأحمد الله وأستعينه وأستغفره وأستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا ورسولنا وقائدنا وقدوتنا وقدوة العالمين محمد بن عبد الله سيد الأولين وسيد الآخرين وإمام الغر المحجلين وصاحب الشفاعة يوم الدين، أرسله ربه بشيرا ونذيرا ورحمة للعالمين، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله بخير ما جزى به نبيا عن أمته. اللهم صل عليه في الأولين وصل عليه في الآخرين وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحبه الميامين المجاهدين أجمعين، وعلى من سار على النهج واقتفى بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم ونفسي الخطاءة بتقوى الله، فإن تقوى الله من تمام الإيمان، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، أيها الأحباب، استكمالا لحديثنا السابق في الجمعة السابقة حول الدعائم الأربعة التي هي سبب قوة الإسلام، والتي ذكرها هذا الذي جاء يغير دين المسلمين في بدايات القرن الماضي، بعد أن فشلا ذريعا في تغيير عقيدة المسلمين إلى عقيدة النصارى. قال: سيبقى الإسلام صخرة قوية تتحطم عليها كل محاولات التنصير ما دام في الإسلام هذه الدعائم الأربع، ونعيدها على الإجمال: القرآن والعلماء والجمعة والحج. تكلمنا في اللقاءين السابقين حول القرآن والعلماء، نذكر اليوم الجمعة، هذا الاجتماع الأسبوعي للمسلمين. قال الحق جل في علاه: كالجمعة كفرض. أين ذكر؟ ذكر في القرآن الكريم في سورة باسم يوم الجمعة. قال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون، فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله كثيرا لعلكم تفلحون، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. أيها الأحباب، إن الجمعة فرضا على المسلمين، على رجال هذه الأمة، وهي السنة على النساء، لكنها في بلاد الغربة تعتبر مندوبة على النساء لتكثير سواد المسلمين وللتعلم والتفقه بدين الله سبحانه وتعالى. هذا أين في بلاد الغربة، لكنها سنة على النساء بشكل عام وليست فرض، لكنها فرضا على الرجال. اعتاد من يتكلم عن يوم الجمعة أن يذكر فضائل يوم الجمعة، ماذا فيه وماذا فيه، لكننا اليوم سوف لا نتكلم عن الفضائل المعروفة التي جاءت في السنة المطهرة. منها أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: أضل الله عن الجمعة من كان قبلنا، فكان لليهود يوم السبت وللنصارى يوم الأحد، فجاء بنا فهدانا إلى يوم الجمعة. هذا حديث شريف. الحديث الآخر: خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه مات وفيه النفخ والبعث إلى آخر الحديث كما قال عليه الصلاة والسلام. وحديث آخر:
إن فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. والأحاديث كثيرة في فضل يوم الجمعة. هذا سوف لن يكون محور كلامنا معكم أيها الأحباب، أيها الساعين في ذكر الله والساعيات. هذه ليست من عندي بل من الله. قال فاسعوا، وها أنتم أيها المباركون تجلسون في هذا المكان المبارك في هذه الساعة المباركة قد سعيتم إلى ذكر الله، والأخوات سعينا إلى ذكر الله، فأنتم الساعين إلى ذكر الله والساعيات. تقاربوا. قال عليه الصلاة والسلام، اسمع إلى هذا الحديث: يا من تقاربتم. كان بودي أن أذكر هذا الحديث لاحقا لكن سأذكره الآن. احضروا الجمعة، احضروا الجمعة وادنوا من الإمام، فإن الرجل ما زال يتباعد حتى يؤخر في الجنة وإن دخلها. احضروا الجمعة وأدنوا من الإمام، فإن الرجل لا زال يتباعد حتى يؤخر في الجنة وإن دخلها، عدا أصحاب الأعذار. نعود إلى ما كنا فيه أيها الأحباب. ففضائل يوم الجمعة كثيرة، ليس المقام لأن نذكر فضائل الجمعة، فكلكم إن شاء الله على خير وكلكم يعلم هذه الفضائل. لكن أريد أن أقول إن يوم الجمعة يوم عمل في الإسلام. في عهد الرسول صلوات ربي وسلامه عليه كان يوم الجمعة يوم عمل. انظر إلى القول الحق جل في علاه ماذا يقول: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي إلى الصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. هناك كان بيع قبل الجمعة، عمل. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. إذن كان عمل. فصلاة الجمعة في الإسلام وفي عهد الرسول صلوات ربي وسلامه عليه كانت في يوم عمل بدليل النص القرآني. معشر المسلمين والمسلمات، يا من يجلس هنا وفي باقي مساجد هذه البلاد المباركة حرسها الله سبحانه وتعالى وكل بلاد المسلمين العالم إن شاء الله، أنتم عندما تحضرون الجمعة في يوم عمل تتمثلون في الآية الكريمة. وقمة في الشرف للإنسان أن يتمثل قول الله سبحانه وتعالى وأن يتلبس بالآية. كل أحد في بلاد الغربة، في بلادنا الإسلامية هناك عطلة وهذا شيء حسن طيب، لكن في بلاد الغربة يا من يحضر الجمعة ما بين العمل والعمل فهو متلبس بقول الله سبحانه وتعالى، وقد مارس قول الله سبحانه وتعالى وعاش في الآية، فهو الفضل الكبير والشرف الكبير الذي رفعنا الله سبحانه وتعالى به كوننا نصلي الجمعة. ما هي وظيفة الجمعة؟ ماذا نفعل في الجمعة؟ هي فرض على رجال هذه الأمة. قال العلامة القرضاوي حفظه الله تعالى إمام هذه الأمة، أحد أئمة هذه الأمة، قال إن في الجمعة وظائف. إحدى هذه الوظائف في الجمعة إنها تذكرهم ما نسوا، فنحن نجتمع هنا لنتذكر ما نسينا، وجل من لا يسهو، جميعنا ينسى، بل حتى الإمام ينسى، فعندما يعد الخطبة يتذكر، فتذكرهم. أول فقرة في الجمعة، أول فائدة، إن الجمعة تذكر الناس ما نسوا، وأولكم هو الإمام. الفضل الثاني أو الفائدة الثانية من الجمعة تعلمهم ما جهلوا، ومن منا قد اكتفى من العلم، فكلنا يتعلم في الجمعة. قال الله، قال الرسول، الحكم الفلاني، المسألة الفلانية، جميعنا يجهل، لا أحد يعلم كل شيء، وفوق كل ذي علم عليم. فالجمعة تعلمهم ما جهلوا، وكلنا هذا الرجل. الوظيفة الثالثة للجمعة إنها تنبههم إذا غفل. نعم، يغفل الناس، يأتي موسم طاعات، شعبان، رجب، رمضان، ليس رمضان، المواسم التي فيها الطاعات، والناس تغفل عنها، في الجمعة يتذكرونها. لماذا؟ هذه وظيفة الجمعة.
تذكر الناس بالأمور التي يغفلون عنها. 4 تقويهم إذا ضعفوا. تقويهم إذا ضعفوا، نعم، ونحن نحتاج الجمعة حتى تقوينا. كيف تقوينا؟ هذا ليس قولنا فقط، حتى قول الآخرين إنهم أقوياء المسلمين بسبب عندهم الجمعة. وترون أنتم الإعلام والحرب على الإسلام في كل مكان من العالم، فعندما نجتمع مع بعضنا البعض ويرى بعضنا البعض نزداد قوة. وهذا إحدى أهداف الجمعة. النقطة الأخيرة قبل الأخيرة، قال العلامة القرضاوي: وتردهم إلى الصراط إذا شردوا. كم منا يشرد أحيانا عن الإسلام ويبتعد وينغمس في الملذات، بل ينغمس في المعاصي، لكن إذا حضر الجمعة تردى الجمعة إلى الله سبحانه وتعالى، تردى إلى صراط الله سبحانه وتعالى، انغمس في المنكرات، في ترك الصلاة، لكنه اصطحبه أحد الأخوة إلى الجمعة فتذكر. وأخيرا تجمعهم بعضهم لبعض، وهذا ما يحصل أمامنا اليوم. لا يجمعنا أحد، والله لا يجمعنا أحد في هذه الجمعة المباركة إلا الله، ولا في هذه الساعة المباركة. فانظر إلى باقي الأديان، ليس فيها فرضا أن يجتمعوا للعبادة في يوم معين، لكننا الله سبحانه وتعالى أكرمنا. قد يقول قال: لماذا لا نكون كباقي الأديان، كباقي الشرائع الأخرى؟ ليس عندهم فرض أن يجتمعوا في يوم، لا، نعم، لهم الأحد، السبت، ما أعرف إيش باقي الأيام. لماذا نحن فرض؟ هذا رحمة بنا، لأننا بشر وننسى ونخطئ، لكن الله فرض علينا هذا اليوم حتى نجتمع، وها نحن مجتمعين. فوالله هناك من الوجوه الطيبة لا أراها إلا في يوم الجمعة، بفضل يوم الجمعة. أما المسألة الأخرى التي أريد أن أطرحها على حضراتكم، وبالأخص معشر الشباب، the young people، ما هو العدد الذي تقام فيه الجمعة؟ قد يقول قال هذه مسألة فقهية، نعم هي فقهية، لكنها مهمة للجميع، والله للجميع هي مهمة. ما هو العدد الذي تقام فيه الجمعة؟ الجمعة شرعت حتى يجتمع الناس في المسجد الجامع، لكن في هذه البلاد المسألة تختلف، لا يوجد في أغلب الأماكن مسجد جامع، لكن الناس يجتمعون. العدد الذي تقام فيه الجمعة وتكون صحيحة، قال بعض العلماء إنه العدد يكون 40 حتى تقيم جمعة. قال بعضهم 15، لكن قال الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى ورحمه بقي العلماء العدد 3 حتى تقام الجمعة، لأنه ليس هناك نص صريح بعدد الجمعة، عدد الأشخاص حتى تقام الجمعة. فالإمام أبو حنيفة وقد وافق على هذا القول الإمام ابن تيمية شيخ الإسلام، قال العدد الذي تقام فيه الجمعة 3، ثم الإمام يعني 4، المجموع كله تقام الجمعة. فالأخوة الشباب، أبنائنا الشباب، عندما تخرج في نزهة في مكان بعيد عن المصلى عن المسجد، لا تقول والله اليوم أنا خارج بعيد ليس عندي جمعة، لا، ممكن أن تصلي الجمعة. 4 أنتم، أحدكم يحضر على ورقة يكتب فيها الجمعة، خطبة من أي إنترنت، والمسألة ليس فيها بأس وليس فيها ذاك الصعوبة، وتخطب الجمعة وتصلي في يوم 2، وبذلك تعظيم لشعائر الله سبحانه وتعالى. حتى الأخوة الذين يخرجون في البارك أو في نزهات، أو تجتمع الأسر بسبب الحجز، ونحن نعلم في هذه البلاد هذا الكلام غير مطبق هناك في بلادنا. الجمعة عطلة والمساجد موجودة، تصلي الجمعة وتذهب إلى حيث تشاء، لكن في هذه البلاد بسبب الحجز والعطل مجبور أنت في العطل، ليس عطلك، عطل القوم، فتخرج في نزهة في بارك. اختاروا أحدكم ليجتمع 3 رجال أمامه والنساء من خلفه ويخطب فيهم الجمعة ب10 دقائق. قد يقول قال هذا شيء عجيب، يعني خرافي فقط في كتب الفقه، لا والله، وقد شرفني الله سبحانه وتعالى أن أخطب الجمعة في 3. كنا في عمل فخطبنا الجمعة في 3. فوالله الإحساس الذي كان، عظمنا شعائر الله سبحانه وتعالى في تلك اللحظة، والله لا يوصف إلا من جرب. لكن هذا لا يعني أن هناك صلاة جمعة وهناك جماعة مسلمين كما في هذا المكان المبارك، في هناك أكثر من مكان يصلى فيه الجمعة، تقول أنا أريد أن أطبق الحكم الشرعي وأذهب في البيت أنا و4 نصلي الجمعة، لا،
موجودة الجمعة، لكن من كان بعيدا بسبب الحجز ومكان بعيد عن المساجد يصلي الجمعة مع 3 والنساء تجلس في الخلف، وذلك تعظيم شعائر الله. قال الحق جل في علاه: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. فوالله يا أخوة ما من أحد عظم شعائر الله سبحانه وتعالى إلا رفعه الله سبحانه وتعالى وأكرمه في الدنيا والآخرة. ما أريد أن أقول أيها الأحباب في هذا اللقاء السريع: الذين يجتمعون يوم الجمعة في مسجد أو في مصلى كما هو الحال في هذا المكان المبارك في هذه اللحظة المباركة، فإنهم عظموا شعائر الله سبحانه وتعالى. ثانيا، قد تركوا المنازل وتركوا اللهو وتركوا كل شيء وجاءوا ليعظموا شعائر الله سبحانه وتعالى، وهذه ليست بقليلة عند الله سبحانه وتعالى. فهناك غيركم من يجلس في البيوت تحت أي مسمى، وهناك من يجلس هنا، فالأمر لا يختلف وليس سيانا. وصيتان أختم بها أيها الأحباب كلامي مع حضراتكم اليوم حول أهمية الجمعة، وأنتم خير الناس في هذه البلاد كونكم حضرتوا الجمعة، ولا مزكح على الله سبحانه وتعالى، لأنكم قد تمثلتم قول الله سبحانه وتعالى. فوالله هناك من الناس من يأتي فقط يحضر الجمعة ثم يذهب إلى عمله، فهذا قد تمثل وتلبس في الآية الكريمة. الوصية الأولى لمعشر الشباب بالذات، قال عليه الصلاة والسلام: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب فقد لغيت، ومن لغى فلا جمعة له. فدع الكلام ودع العبث في الجوال ودع العبث في هذه النصف ساعة، والله ليست أكثر من نصف ساعة. قد أطلنا اليوم بسبب العطلة لكنها ليست أكثر من نصف ساعة. والوصية الأخرى: بعض الناس اعتاد كما ذكرت في بداية اللقاء مع حضراتكم، اعتاد أن يجلس في بداية آخر الصفوف إذا كان لسبب، نعم، لكن الرسول عليه الصلاة والسلام ماذا قال؟ قال: احضروا الجمعة وأدنوا من الإمام فإن الرجل لا يزال يتباعد حتى يؤخر في الجنة وإن دخلها. فهذا ما أحببت أن أقول لحضراتكم أيها الأحباب في هذه اللحظة المباركة، ولأبنائنا الشباب المباركون وبناتنا الشابات في هذه الساعة المباركة. عسى الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا جميعا. أقول قولي هذا واستغفر الله ولكم وسائر الناس فاستغفروه. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبد الذي اصطفى. فقط أذكر نفسي وأذكركم أيها الأحباب في الله سبحانه وتعالى إن مهما اشتدت الظلم على الإسلام، ومهما اشتد الصراع ضد الإسلام، ومهما تشتد القوة ضد الإسلام، فيعني ذلك بفضل من الله سبحانه وتعالى أن الإسلام قوي. لا يوجد أحد ضعيف يهاجم من قبل العالم. الإسلام الآن يهاجم من قبل كل العالم، الشرق والغرب وكل أحد يهاجم الإسلام، بل حتى المنحرفين من بني جلدتنا يهاجمون الإسلام في كل مكان من العالم. فهذا لا يعني إلا أن الإسلام قوي، فالضعيف لا يهاجم. فوالله الذي لا إله إلا هو هناك ديانات موجودة على وجه الأرض من يعبد الفأر ويقدس الفأر ويعض عليه الطعام، وإذا فضل الطعام يأكلون منه للبركة، يعبد الفأر. هل سمعتم يوم من الأيام أن هناك من يهاجم من يعبد الفأر؟ وقد رأيت ذلك بيوم معين. لا يوجد أحد يهاجم لأنه ضعيف لا شيء، لكن من الذي يهاجم؟ القوي. فلذلك لنفخر كوننا مسلمون، لنفخر إن نعم الدول ضعيفة الإسلامية هذا بلا شك، لكن نفخر كوننا مسلمون، نفخر كوننا نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. Just sorry guys, my English may be funny. Quick reminder, I forget to tell my brother here. Islam has been attacked from everywhere, from all the sides. Not because it's weak now. Oh, Islam is weak. No, the Islamic countries is weak. Yes, of course, but Islam is very strong. There's people on this planet worship the mouse. They worship the mouse, and they put food for the mouse. When the leftover, they eat it for a blessing, because the mouse eat from it. No one attacked them. No one mentioned them.
no media, no journal, anyone, no one mentioned them. While Islam, everyone attacked it. Why? Because it's strong. Our country is weak, but Islam is strong. No one attacked the weak. They attack the strong. هذا ما حبيت أن أقول إن شاء الله. واعلموا عباد الله أن الله قال قديما ومخبرا وآمرا ولا يزال قائلا إلى يوم القيامة أن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم كل المسلمين في كل أرضك يا رب العالمين. اللهم كل المسلمين في كل أرضك يا رب العالمين. كل اليتامى والمقهورين والأسرى يا رب العالمين. اللهم اشف مرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. اللهم كل المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. اللهم وفق المسلمين ومن حضر هنا خاصة يا رب العالمين. اللهم وفق أولاد المسلمين وأولاد من حضر هنا خاصة يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.